السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اليوم ان شاء الله نصور لكم واحد الفيديو من بعد ما بزاف ديال الاصدقاء ديالنا اللي قالوا لنا اننا نصوروا الفيديو ديالنا كيفاش كندوزو النهار ديال الخدمة. انا والصديق ديالي جابر، صفقوا على. السلام عليكم، صباح الخير عليكم وبداية أسبوع موفق. المهم اليوم نصوروا واحد الفيديو اللي كيفاش كندوزو النهار ديالنا في ال domaine، وان شاء الله اذا نجح هذا الفيديو نقدر نصور لكم عاوتاني فيديوهات مع خدامي وحدين اخرين ان شاء الله مستقبلا. هذه من ناحية اخرى اخترنا اليوم هذا النهار هذا بالضبط على حسب اليوم كاينه واحد المهرجان ديال الفيشتا، ويكون عندهم واحد الموكب في بولفار ديال المدينة ديال طنجه، وان شاء الله نمشيو نصوروا معاهم وندوزو معاهم واحد العشية ان شاء الله يا ربي. وخليكم معنا باش تشوفوا شنو كاين كامل ان شاء الله. خلي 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 بلاتي، شوفوا ما غنقربوكمش غير داكشي مزيون، كندوزو حتى شي نهوره خايبين تا هما خصكم تصوروا لكم، عاد كنصوركم غير مزيون، استسلموا نصوركم تا الخايب. السلام عليكم. المهم جبرتونا حنايا، خرجنا دابا باش نخدموا. معنا السي محمد ديال شوف تيفي من تطوان. شابيتا. ومعنا هو جابر تا هو. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله غنمشيو نخدموا، نشوفوا هاد ال fiesta هادي كيفاش مشات دوز هاد الكرنفال هذا، والكمال على الله. كلمة سي حمزه. شوف، هضر كيف ما بغيتي. اليوم ان شاء الله وعدت الناس اننا ماشي نخرجوا نصوروا واحد الفيديو كيفاش حنايا كندوزوا النهار ديال الصحافة في ال domaine ديالنا. دوزنا واحد النهيور هاد الصباح هذا في البيرو، واللي دابا خرجنا باش نصوروا في الزنقه. شي كلمة بحقنا حنايا كصحفيين. المهم، الحقيقة زعما الواقع، اي مجال سواء كان ثقافي ولا فني ولا سياسي ما كيكملش من غير الصحافة والاعلام. الله يكبر. واللي هو المجال اللي هو صعيب بزاف بزاف، والاشخاص اللي كيشتغلوا فيهم كيتعرضوا لواحد الصعوبات كبيرة بزاف، وهذه شهادة اللي عاشرتها وعشتها مع مجموعة ديال الدراري بصفة خاصه، الصحفيين والمصورين الصحفيين والاعلاميين الصحفيات ايضا ديال مدينة طنجه. الله يعمرها سلعه، بزاف الدراري زوينة بزاف. لا، لا. Professionnels في الخدمة ديالها، كتجري، كتجتهد، كتبذل مجهود كبير بزاف بزاف، واكبر دليل انهم حاضرين جميع التظاهرات على المستوى المحلي في مدينة طنجه بصفة خاصه. تبارك الله عليكم الدراري بزاف، وكنبغيكم بزاف بزاف، برافو. الله يحفظك السي حمزه، شكرا بزاف حتى انت، والله الا راك عزيز وغالي. هاو السي جاي. انا عملكم في الفيديو غير ماشي تلفاز. سي عبد اللطيف، تبارك الله عليك. اليوم ان شاء الله خرجنا من الدار ديالنا في الصباح، هضرنا مع الناس، قلنا لهم باللي اننا اليوم نصور لكم النهار ديال الصحافة كيفاش كيدوز عندنا حنايا. صورنا النهار ديالنا في البيرو في وسط المكتب ديالنا. سبحان الله. هادشي اللي عطا الله، ومن موراها خرجنا نصوروا هادشي هذا دابا حاليا اللي واقع كاين في طنجه. نعم، داكشي. اذا قدرتي تعطينا مثلا شي كلمة من عندك، سواء في الحق ديال الصحافة او لا في هادشي هذا اللي دابا كاين. بالنسبة للصحافة مهنة المتاعب كما يقال، والصراحة الله انا كنشوف الدراري كيخدموا تبارك الله عليهم في جميع المواقع، كيخدموا مزيان وبزاف ماشي شويه. الصراحة هي هذه، غير واحد الاشكال بسيط هو انهم شويش من ناحية ضعيفة شويش. خص يتهلاونا في الدراري اصحاب الله المواقع يكبر بك. المدراء ديالهم ورؤساء التحرير، يشوفوا من حال هاد الدراري مساكن، لان حتى هما مزوجين بعض منهم وعندهم مسؤولية وكيقيلوا مساكن ماشي بالصباط. وكنعرف شي دراري راه مساكن كيخسروا من الجيب ديالهم باش يخلصوا المركوب بزاف د الحاجات وياكلوا في الزنقه، ولهذا هاد الناس هادو خصهم الاهتمام يعطيهم حقهم. الصحافة بصفة عامة الصراحة بلا بها ما يكون حتى شي حاجه، لان كتوصلنا الخبر، والخبر كيكون موثوق. وكان الحمد لله في طنجه المنابر الاعلامية اللي عندنا في طنجه كلها منابر تحسب لها الف حساب وعندها مصداقية كبيره. كنهضر المنابر اللي هي معروفة بزاف واللي عندها واحد الصدى في البلاد، الحمد لله. صراحة الله قايمين بالواجب ديالهم وكيقوموا بالشغل ديالهم كما ينبغي. بالنسبة اليوم انا هذا المهرجان او اللي كان ديال فيستا، مهرجان صراحة الله كيعطيك واحد النموذج ديال التآخي ديال الدول والعادات والتقاليد، لان هذا هو الفولكلور ديال الشعبي ديال واحد المجموعة ديال الدول اللي هي 12 دولة، جاو تحت سميتها مؤسسة فيستا، واللي الرئيس ديالها كنشوف واحد الاخ ديالنا السي عبد الرحيم النجري، هذا مقيم كندا، قام بتنظيم هذه التظاهرة الفنية الجميلة، وسبحان الله العظيم عطات واحد الاجواء جميلة. والاخوان هما حاضرين معنا الصحفيين ديال مدينة طنجه كيقوموا بالعملية ديال التغطية ديال هذا الحدث الرائع اللي هو في الدورة الرابعة ديالو. شني كاين واحد النوع ديال التقصير، ما كاينش الحواجز، لان صراحة الله انت كتعرف الناس فيهم بالواقع خصهم يدخلوا يشوفوا، فكيتسبوا في العرقله ديال السير ديال هذا الكرنفال هذا. وتحياتي للجميع والسلام عليكم ورحمة الله. سي سهيل، تبارك الله عليك. شكرا جزيلا. بالنسبة لي كنت هنا كصحافي مرحبا في الميدان معنا، كيفاش كدوز النهار ديالك، خاصة النهار كامل كيفاش كيدوز النهار ديالك؟ ملي كتفيق على حساب كان شي événement ولا كان شي حاجة كتفيق، ما كانش نقولوا كتصل حتى عندك 11 باش كتمشي للبيرو. غير هو نصيحة من عندي، انا باقي جديد ولكن تعلمنا ما يكفي. ما كاينش الراحة، ما كاينش السياحة، ما كاينش النهار د ال repos، ما كاينش النعاس هاني. في اي لحظة تقدر تخدم، في اي لحظة تقدر تجدد ذاتك، في اي لحظة تقدر تعمل اي حاجة. المهم غير دابا من 7 الصباح وانا واقف كيف مثل الله اعلم. Sou em Belém do Pará. Misturei carimbó, siriá, carimbó, cipó, é gostoso em Belém do Pará. Olelê, olá. كل العراق، كل العراق، كل العراق، كل العراق، ويلي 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 يا ويلا ويلي يا ويلي ويلي. الشمال الغالي يبقى شمال.